السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم مع بعض رانا حنديرو كيك عائلي بزوج بيضات. عندنا زوج كيسان تاع السكر تاع 200 مليلتر ولا تاع 250، ديرو كاس غير ربع. عندنا كاس تاع 250 مليلتر فارينة، زوج كيسان فارينة تاع 250 مليلتر، زوج خميرة كيميائية. دوكا اني درت زوج كيسان سكر، من بعد زدت كاس تاع فارينة، درت الخمارة وسطو، ومن بعد زدت كاس فارينة، ومن بعد زدت نص كاس تاع كاكاو بني، رشة تاع الملح، ونضيف نص كاس زيت. يعني عبرت كامل بالكاس تاع 250 مليلتر برك السكر تاع 250 مليلتر à part السكر اللي درت تاع 200 مليلتر. عندنا كاس حليب هكذا، زوج حبات بيض، ملعقة كبيرة تاع الخل ولا baking soda، بيكربونات، زوج ساشيات تاع نيسكافيه ولا قهوة، كاس تاع القهوة يعني تكون خفيفة، يعني مغرف قهوة، وطيبوا وزيدوا لها الماء سخون. لازم الماء يكون يغلي، لازم الماء يكون يغلي، يعني نأكد ونعاود، الكاس تاع الماء تاع 250 مليلتر يكون يغلي، يعني ما نديروش كاس وبرك، يعني ماشي كاس ماء بارد. هاوليكم انا الماء هنا يغلي قهوة، هاوليكم كما رانا نشوفوا. نخلط نذوب هذه القهوة، يعني هاد الكيكه اللي عشاق القهوة بزاف بزاف بنينه وجي طرية. نخلط كلش مع بعض، نضيف هذاك الكاس كي بعد ما تخلط لي، نضيف هذاك الكاس تاع القهوة هكذا كما رانا نشوفوا، يعني مش حيجي، وزوج كيسان تاع السكر باش ناكد ماشي حتجي حلوة، لانه هنايا القهوة مرة، الكاكاو مر، ال glaçage مر، يعني كلش مر في مر، راح تطغى على هذيك البنه تاع السكر، ما حيجي مسكره. هكذا ندير في بلاطو يعني كبير عائلي، حجم عائلي، الطول تاعو كان normalement 20 على 34 هكذا. ونديرها في صينية مدهونه بالزيت على درجه برك. نصيحة برك، الكيك اللي فيه الماء ماشي نفسه الكيك بلا ماء، يعني الكيك اللي فيه الماء راح يدي مده اطول على الكيك اللي ما فيهش الماء. عندنا هنا شوكولا نذوبها، glaçage كيما تحبوا، هنا glaçage اختياري. انا درت tablette chocolat ماكسون وعندي شوكولا دادا هكذا كما راكم تشوفوا. هاي ليكم. وعندي نص كاس تاع حليب، انا هنا درت تقريبا كاس غير نص كاس تاع حليب. هاي ليكم بعد ما ذابت لي نزيد لها واحد الحفنه تاع الكاكا تاع الكاوكاو، عفوا كاوكاو مقلي، لازم يكون مقلي مليح باش ما يطراليش هكذا كما رانا نشوفوا، يعني تجي هشيش بزاف. وانا ما حبيتش كي درت له الكاوكاو، يعني من الاحسن كون ما درتلوش parce que يجي بزاف بنين. هاوليكم الكيك تاعنا بعد ما طاب، هنا ثقبته يعني باش نشوف اذا طاب لي ولا ما طابليش. يطيب اسفنجي رائع رائع رائع. نتمنى تجربوا الوصفة وتنال اعجابكم يا رب. ويعني تدي ثانيك مده باش تبرد، يعني ما تبردش فم كيما المسكوتشو ولا كاش حاجة، يدي شوية مده باش يبرد هكذا. يعني كاين كي تبداو ديروا les cakes وكامل تبداو تعرفوا la différence بين الكيك يعني بالماء والكيك. انا هنا درت له الكاس تاع القهوة العشاق تاع القهوة، هاوليكم يعني حجم عائلي بامتياز. يخرج لي شحال من حبه، خرج لي ما حسبتهاش في الحقيقة، ولكن في الصورة موضحين شحال خرجت لي من حبه. هاوليكم شوفوا شحال هشيش، يعني يجي معلك، يجي روعه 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 والله، صدقوني غير يجي بزاف بنين. يعني حسيت روحي تحديت نفسي اني درت بلاطو كبير بزوج حبات بيض فقط، فرحت بزاف، لانه نعرفوا بلي البيض هو اساس الكيكات. هاي ليكم الكيكه خرجت لي 4 على 5، يعني. هاي ليكم شوفوا الكيكه تاعنا، انا قطعتهم مرسوات كبار، يعني تقدروا تقطعوهم مرسوات صغار. هاي ليكم، نقولكم شهية طيبة ونتلاقي في وصفه اخرى ان شاء الله. نقولكم بصحتكم وان شاء الله تعجبكم الوصفة. هاي ليكم بزاف بزاف هشيشه. مع السلامة، نلتقي في وصفه اخرى ان شاء الله.